أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس وأمنا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا عدلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أصلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين نالوا بصحبته فضلا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا معشر الإخوان توبوا إلى الله واستغفروه من كل عصيان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وبادروا في أداء ما وجب عليكم في هذا اليوم من صلاة العيد ثم تضحية الحيوان وهي واجبة على كل مسلم مكلف مالك نصاب من الشاة والإبل والبقر الذي مضى عليه الحولان ولا تجزي العجفاء ولا العرجاء وغيرهما مما فيها عيب أو نقصان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله قال سنة أبيك إبراهيم عليه الصلاة والسلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فما الصوف فيها يا رسول الله قال بكل شعرة من الصوف حسنة الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلانا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأشده في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنه. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تبادل ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوه غرضا من بعدي فمن أحبه فبحبي أحبه ومن أبغضه فببغضي أبغضه وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر.